اجيو تعرفوا معايا هذا المغربي اللي هز ال drapeau د المغرب في وسط امريكا وشرفنا كاملين في نيويورك. نهار عادي في نيويورك، اصوات سيارات، ناطحه السحاب، المدينة اللي ما كتنعسش، ولكن في وسط الزحام كامل مغربي غادي يكتب التاريخ. مغربي حسن بركة نزل الماء باش يواجه المستحيل. قدامه 48 كيلومتر من السباحة وغادي يدوز تحت 20 قنطرة وثلاثة الانهار كيتصارعوا عليه. الناس كيتفرجوا فيه في كل قنطرة، مواج عالي والماء بارد بزاف. كل دقيقة كدوز الجسد ديالو كيزيد يتعب، ولكن ما استسلمش، بقى مقاتل. 9 السوايع و53 دقيقة ديال الصراع، السيارات كتحاول تجرو الهاوية. مع كل ذلك حسن بركة كيكمل وكيقاتل بحال شي محارب. وفي اللحظة التاريخية الراية المغربية كترفرف وسط نيويورك، وتما تخلطات الفرحة، الدموع، الفخر. حسن بركة مغربي اللي كتب سميتو في التاريخ وثبت للعالم بأن المستحيل غير كلمة. تخيلوا معايا راه 48 كيلومتر ضربها في 9 السوايع. صراحة هذا إنجاز ما يقدر عليه غير واحد، خصو يكون مغربي.